السلام عليكم. اليوم نسوي لكم تشيكن ناجتس الدياي حق اليهال. العملية سهلة. أول شيء نحتاج خبز ليس. أنا جبت خبز ليس أسمر. فشو نسوي؟ نشيل الأطراف، نشيل هالأشياء اللي ما نحتاجها، بعدين نقصصها بهالطريقة. بهالطريقة نسويها. 500 جرام دياي نفس الشيء بعد قطعة بهالطريقة، بعدين قطعة بهالطريقة. مثل ما تشوفون مربعة تقريبا نفس طريقة الخبز السليس. هذا بهالطريقة نسوي. الحين نجيب الجهاز نحط فيه الخبز، البقسم هذا شوي، يعني قبشتين، سكر، ونشغل الفود بروسيسر. لازم يكون بهالطريقة. كيف؟ ما أدري تشوفونه ولا لا؟ شي لازم يكون. الحين شو نسوي؟ الحين نحط الدياي وياه. نسكر القطع ونشغل. هاي العجينة كذي استوت. هي عبارة عن الحين دياي حطينا والخبز ليس. الحين نضيف عليه هذا انخلط. الحين ننزله بالصينية. قبشة ونص زيت، خلطه كأنه عجينة خبزة. الحين شو نسوي فيه؟ الحين نفرشه بهالطريقة. نسويهم كذي، شوف كيف.
يكونون بهالطريقة. ونروح للمرحلة اللي عقب. والحين المرحلة الأخيرة هذه بنحتاج بيضة، بنش ملح، فلفل أبيض، وملعقة كبيرة حليب، ونخلطها. الحين شو نسوي؟ ناخذ حبة طانية بداوة، نحطها على الخبز أو البقسم، وفي الأخير يكون بهالطريقة. يعني مو بشرط يكون المربعات مرتبة أو يكون ناجتس. وحين نوديه على الدهن. وهذا الناجتس مالنا جاهز. نذوقه بعد، ندور لنا واحدة نذوقها. لذيذ. وعلينا وعليكم بالعافية.